السلام عليكم يا l'équipe تاع gestion وين ما كنتو، ومرحبا بكم في حصة جديده. رانا مع الدوال العدديه، تحديدا مع الدالة كثيرة الحدود. درنا شحال من حصة من قبل ومازال شحال من حصة ان شاء الله، وكي نكملوا هذه راكم رايحين تتلاقاو بالداله الناطق وراح تفهموا. ماشي حاجة صعيبة l'équipe، ماشي حاجة صعيبة كاع. ما نبداش الفهمه تاعي وانا خاسر، نبداها وانا رابح، نبداها وانا فاهم. يلا، هنا عندي داله كثيرة حدود، هاي عبارة وشنو هما الاسئلة اللي حنشوفهم؟ حنشوفوا النهايات اشتقاقيه، جدول التغيرات، اسئلة standard تسمى معادلة مماس. راح نشوفوا نقطة انعطاف ونشوفوا ثاني كيفاش نحل المعادلة هذه اللي فيها اس 3، معادلة من الدرجة الثالثة. هكذا مرة نشوفوا هذه كما الحصة اللي فاتت شفنا مبرهنه القيم، اسمحوا لي، شفنا مبرهنه القيم المتوسطه. اليوم نشوفوا هذه الى اخره من بقية الاسئله. donc راح نجاوب على السؤال الاول. واش قال لي؟ قال لي احسب النهايات. نقول واحد، حساب النهايات. النهايات سهلين بزاف. شوفوا حساب النهايات، كيفاش نحسب النهايات؟ لازم نكتب هكذا، لازم نكتب النهاية اللي هي la limite، نكتب LIM لما x يؤول، نبدا بالناقص ما لا نهايه، نبدا باش حبيت، تاع 2 على 3 x اس 3 زائد 3 x مربع ناقص 8 x. هاي العبارة تاعي. هنا واش ناخذ؟ ناخذ الحد الكبير اللي عنده اكبر اس، ناخذ الحد اللي عنده اكبر اس. donc شحال نصيب؟ نصيب la limite لما x يؤول للناقص ما لا نهاية تاع 2 على 3 x اس 3. وشحال راح نصيبها هذه؟ لو كان تكون عندي انا هكذا هنا حاجة هكذا، حاجة عندي هكذا بالاله الحاسبة مكتوبة هكذا، ونحط هنا ناقص ما لا نهاية ولا لا؟ لا، نحط هنا ناقص واحد. شحال نصيب؟ نصيب ناقص زوج على 3. معناها كي نعوض هنا عدد سالب راح نصيب عدد سالب، نعوض ناقص 100 يخرج لي عدد سالب، نعوض ناقص 1000 نصيب عدد سالب، نعوض ناقص ملايير ممليارة، هذه هي الناقص ما لا نهاية، ناقص واحد وألف zéro، ماشي 1000 zéro، بزاف زيروات ما نقدرش نتخيلها. تسمى راح نصيب ناقص ما لا نهاية. هكذا يا جماعة، هكذا نفهمها. شو عندي؟ ناقص ما لا نهاية أس 3، صح. دوكا اللي موراها واش عندي؟ عندي la limite لما x يؤول للزايد ما لا نهاية تاع f لي x، تاع الدالة تاعي. نكتب العبارة ولا قادر نكتب même f لي x، donc هي 2 على 3 x اس 3 زائد 3 x مربع ناقص 8 x. من هو الحد اللي عنده اكبر اس؟ هذا ناخذ. كي ناخذ ثم تولي لي la limite لما x يؤول للزايد ما لا نهاية تاع 2 على 3 x اس 3. وشحال نصيبها هذه؟ كيف كيف كيما من قبيلة، لو كان عندي 2 على 3 في قوس اس 3 ونعوض هنا واحد، شحال نصيب؟ عدد موجب. زوج نصيب عدد موجب، ثلاثة نصيب عدد موجب، أربعة نصيب عدد موجب. أي عدد ولا أي رقم نعوضه هنا حنصيب رقم موجب. معناها لو كان نعوض زايد ما لا نهاية، شغل كي شغل عدد موجب بصح كبير بزاف، شحال راح نصيب؟ راح نصيب زايد ما لا نهاية. هذا ما كان. تسمى كون نحط هنا زايد ما لا نهاية راح نصيب زايد ما لا نهاية. هكذا نفهم، هذا هو المنطق اللي كاع راهم فاهمين به النهايات يا l'équipe. هكذا دوك نروح للسؤال اللي موراه. السؤال اللي موراه واش قال لي؟ قال لي احسب الدالة المشتقه f فتحه. ممكن يعطيني هذا التسلسل تاع الاسئلة، ممكن لا، ممكن هنا يقول لي هذه الاسئلة كاع حتى لهنا يلخصهم لي في سؤال واحد. واش يقول لي؟ يقول لي شكل جدول تغيرات. راح ندير نفس الخطوات كيما واش راح ندير هنا. دوك راح نشتق الدالة تاعي، نشتق الدالة نتاعي. كي نشتق الدالة عندي واحد الجملة لازم نقولها عليها 0.25. وشنو هي الجملة هذه؟ دابا راكم تعاودوا فيها. نقول حساب f فتحه لي x، نحسب الدالة المشتقه. لازم نقول باللي الدالة f تقبل الاشتقاق على R. نقول باللي الدالة f تقبل الاشتقاق على R. هذه R هو عطاها لي، ها مجموعة التعريف تاعي هو عطاها لي، صح. donc كيفاش نشتق؟ كي نشتق سما واش راح ندير؟ نهبط الاس ندير فيه هذاك الاس نقص له واحد، هذا هو الاشتقاق. نهبط الاس ندير فيه هذاك الاس نقص له واحد، معناها واش تولي لي هنايا؟ شوفوا مليح، كي نروح نشتق دوك f فتحه لي x واش معناها؟ donc نهبط الاس اللي هو 3 في ها اس 3، هذا راهو في واش؟ في 2 على 3 في x اس 3 ناقص 1. هكا نشتق، هذه هي الاشتقاقيه. زايد واش؟ كيما شحال يولي دوكا؟ يولي 2 في 3 x اس 2 ناقص 1 ناقص شحال؟ ناقص 8. 8 x تولي 8، 4 x تولي 4، 5 x تولي 4، ناقص 7 x تولي ناقص 7، وهي رايحه. يعني اللي فيها x يروح لها x. دوك هذه شحال تولي؟ هذه بالاله حاسبه كي نكتبها صيبها زوج، تسمى تولي زوج 2 x 3 ناقص 1 تولي x مربع زايد 6 x ناقص 8. هذه هي الدالة المشتقه تاعي. دوك موراها واش قال لي؟ قال لي شكل جدول التغيرات. انا دوك باش نشكل جدول التغيرات واش لازم ندير؟ ثلاثة. باش دوك ندير جدول تغيرات الدالة f، لازم نشوف اذا هاد الدالة اللي اشتقيتها هكذا، جدول تغيرات الدالة f، نقدر نقولوا même هنا يقول لك شكل جدول تغيرات الدالة f على R، يقدر même يقول لك على R، نفس السؤال كيف كيف. ها على R يا سيدي. باش نشكل جدول التغيرات لازم نعرف الى هذا راهو موجب ولا سالب، يعني لازم ندير دراسة اشارة f فتحه لي x. تسمى واش نروح ندير؟ نروح هذه f فتحه لي x نديرها تساوي صفر، نحل المعادله. f فتحه لي x لازم نديرها تساوي صفر. شكون هي f فتحه لي x؟ هي 2 x مربع زايد 6 x ناقص 8، نديرها تساوي صفر. هذه راهي مكتوبة من هذا الشكل، a x مربع، راهي a x مربع زايد b x زايد c تساوي صفر. الدالتا واش يقول؟ الدالتا هو b مربع ناقص 4 a في c. معناها هنا واش يقول الدالتا تاعي؟ الدالتا هو b مربع ناقص 4 a في c ناقص 4. شكون ال b؟ شكون ال a؟ شكون ال c؟ ال b هاو ال b، b x اللي لاصق في x، اللي مضروب في x هايك. دوك هنا شكون ال b؟ b x، تسمى هنا شحال عندي؟ 6 ناقص 4 a في c. شكون ال a؟ a هو زوج. وشكون ال c؟ شوفوا كاع يغلطوا. شحال ال c؟ 8. غلطوا، غلطتوا، ال c ماشي 8، هو ناقص 8. كاع يغلطوا فيها، ماشي كاع mais la plupart. من بعد واش ندير؟ نحكم آلة حاسبة ونحسب. انا عم بالي شحال راح نصيبها، بصح حنا قدامكم لازم نحسبوا l'équipe و j'espère même انتم راكم تحسبوا. واش عندي هنا؟ شوفوا، عندي 6 مربع ناقص 4 في a في c. شكون هو ال a؟ ال a هو زوج والاخر هو ناقص 8. ها طيب، شحال صبنا؟ 100. او الدالتا صبناه 100، صح. هاي l'équipe غالبا نصيبوا الدالتا موجب، واحد 90% ولا اكثر الدالتا يخرج لنا موجب، صح. ما دام دوك صبت الدالتا تاعي موجب، الدالتا ياك ينصب موجب، ينصب zéro، ينصب اصغر تماما من ال zéro، من الصفر. في الحالة هذه صبتو موجب، هاي الحالة هذه كي حسبتو صبتو 100. دوك واش نقول؟ نقول دالتا اكبر تماما من الصفر، اذا المعادلة تاعي f فتحه لي x تساوي zéro تقبل شحال؟ تقبل حلين. شكون هما الحلين متمايزين؟ ها حلين متمايزين. شكون هما هاد الحلين؟ هما x واحد و x اثنين. هكذا ديما هكذا، parce que صبتو موجب. لو كان صبتو zéro، حنشوفوا الحالات، نهار يكون عندي zéro ونهار يكون عندي اصغر تماما من الصفر، ماشي مشكل، صح يا جماعه؟ شكون هما الحلين؟ هما x واحد اللي تساوي لي ناقص b ناقص جذر دلتا على 2 a، تسمى ناقص حاجة ناقص جذر تاع هذيك الحاجة على زوج في حاجه. دوك نشوفوا شكون ال b، شكون ال a، شكون ال c، شفناهم من قبل وحنا نعاودوا نشوفوهم. وهنا عندي ناقص b زايد جذر دلتا على 2 a. شحال نصيب مالا؟ نصيب ناقص زايد على 2 في حاجه. شكون ال a؟ شكون ال b؟ شكون ال c؟ نعاود نكتب لكم الدالة المشتقه تاع مقبله، f فتحه x. شحال صبتها؟ ماشي صبتها 2 x مربع زايد 6 x ناقص 8، صبتها هكذا. دوك ناقص b ما هو شحال؟ 6، ها 6 ياك. هذا ال a وهذا ال b وهذا ال c l'équipe 6. جذر الدلتا شحال؟ 6، 600، ها 100. 2 في a، شكون a؟ زوج، ومن نسمى 6 زايد 100 على زوج. هذا المكان هكذا يا جماعه. دوك نحسبوها هذه، شحال نصيبوها؟ نصيبوها ناقص 6 ناقص 10، نصيبوها سما ناقص 16، ناقص 16 على 4. دوك نشوف ناقص 4، نصيبوها ناقص 4 الاولى، ناقص 4، وال deuxième شحال نصيبوها؟ نصيبوها ناقص 6 زايد 10، ثم ال deuxième normalement نصيبوها يا واحد ناقص 4. معليش نحسبها قدامكم باش نعطوكم confiance يا l'équipe. ها نكتبها ناقص شحال؟ 6. 6 ناقص جذر تاع 100. خطأ، هناك خطأ. شوف طف طف، هنا لازم نكتب ناقص 6 ناقص جذر تاع 100 على 2 في 2 ولا 4 direct. شحال نصيبها هذه؟ هذه ناقص 4. Donc هذه الاولانية ناقص 4. Voilà، deuxième نصيبوها 1. نحسبوا ال deuxième كيف كيف قدامكم، ناقص b زايد الجذر دلتا. تك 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 تك، نطلع. شوف نطلع، واش كاين ناس تلف لهم؟ ها وراه الزايد زايد فط، شحال نصيبو؟ 1. Voilà، ناقص 4 1. Très bien. Donc صبت ناقص 4 1. اشفاو مليح. دوكا نقدر موراها واش ندير؟ ندير دوك جدول اشارة f فتحه ل x. شوفوا يا l'équipe كيفاش دوك ندير جدول اشارة f فتحه ل x، ce qui يجيني سهل بزاف. جدول اشاره، شوفوا دوكا مازال ما لحقتش جدول تغيرات، جدول اشارة f فتحه ل x راح يجي جدول هكذا. هنا واش في x؟ هنا f فتحه ل x، وهنا شحال؟ f ل x. هنا شحال عندي؟ صبت ناقص 4، ناقص 4 هي الصغيرة، وعندي 1. هادو هما الحلول تاعي اللي صبتهم، هادو هما الحلول اللي يعدموا لي الدالة المشتقه تاعي. هنا ناقص ما لا نهاية زايد ما لا نهايه. هنا واش نحط يا جماعة؟ شوف نشوف ال a مقبله شحال كي اشتقيت الداله، شحال كانت؟ كانت ياك 2 x مربع زايد 6 x ناقص 8. هذا ال a هذا راهو موجب ولا سالب؟ موجب، تسمى نفس عكس نفس. اذا حرت ادي كاش رقم هنا فوق الواحد وعوضه هنا، خير كاش رقم كبير على الواحد، 4 5، وعوضه هنا، راح تصيب عدد موجب ولا تصيب رقم موجب. ودي كاش رقم صغير على ناقص 4 ولا عدد صغير على ناقص 4، عوضه هنا بلاصة ال x، راح تصيب عدد موجب. ودي عدد ما بين الناقص 4 والواحد، عوضه هنا، راح تصيب رقم سالب ولا عدد سالب. C'est bon l'équipe؟ صح. هذا وشنو؟ هذا جدول اشارة f فتحه ل x، يجي هكا جدول اشاره، ما فيش هذاك f ل x، درتو بالعاني زيادة باش نشوف لو يتبع ولا ماشي يتبع، معليش. Donc واش ندير انا موراها؟ دوك موراها نكتب، نقوش نقول باللي الدالة f كيف راهي؟ راهي متزايده تماما على المجالين. شكون هما المجالين هادو؟ عندنا من ناقص ما لا نهاية ناقص 4، وشكون المجال ال deuxième؟ هو 1 زايد ما لا نهايه. متزايده تماما، مجال مفتوح، وعند الما لا نهاية ديما المجال مفتوح. ومتناقصه على اي مجال؟ ومتناقصه على المجال، من هو المجال اللي متناقص عليه؟ هو ناقص 4 1. C'est bon، من ناقص 4 لواحد. خلاص جماعه، سهلة بزاف، سهلة بزاف يا l'équipe. صحيتو. دوك نروح موراها الجدول تغيرات الدالة، نمحي دوك موراها هذا كامل. واش نروح ندير؟ نروح ندير جدول، شوفوا مليح، جدول. دوكا نروح نقدر ندير جدول تغيرات الدالة f، هو جدول normal كيما هاد كيما تاع مقبل برك. واش فيه؟ فيه منا f ل x وهنا فيه ال flèche، هذا ما كان. كيفاش؟ زائد تسمى هكذا، وناقص تسمى هكذا، وزايد تسمى هكذا. هنا عند الناقص ما لا نهاية شحال صبت النهاية مقبله كي كنت نعوض؟ زعما صبت ناقص ما لا نهايه، ومنا شحال صبت؟ زايد. Bien sûr راني في الهبطه ما حش نصيب زايد ما لا نهايه، وهنا راني في الطلعة ما حش نصيب ناقص ما لا نهايه. وهنا نحسب f لي ناقص 4 هنا، وهنا نحسب f لي 1. كيفاش نحسب f لي ناقص 4؟ نحكم الدالة تاعي الاولانية ونعوض f لي ناقص 4، شحال نصيب؟ نصيب 2 على 3 في ناقص 4 أس 3 زايد 3 في ناقص 4 مربع ناقص 8 في ناقص 4، ونقبض الآلة الحاسبة ونعوض. زيد هنا واش نحسب؟ نحسب f لي 1. كيفاش نحسب f لي 1؟ نروح وين عندي x راح نعوض 1 أس 3 زايد 3 في 1 مربع ناقص 8 في 1، ونشوف شحال تساوي لي. هي l'équipe. ألا حاسبة أين أنت؟ إنها هنا. يلا نعوضوا بكل أريحية وبكل مصداقية يا l'équipe، وإن شاء الله كاع تكونوا من الناجحين. شوفوا واش عندي هنايا، نكتب 2/3 في -4 أس 3، ندير espace، زايد 3 في -4 مور اي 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 شحال جاتني؟ شوفوا، زايد 3 3 3، نمحي بهادي delete، voilà. نعاود نولي منا، -8 في -4. كي نغلط نفاصي، ها حتى مشكل، كي نغلط نفاصي، ناقص، نزيد نروح منا، -8 في -4. شفتو شحال مليحة الحالة؟ قريب إيه جاتني عدد صغير بزاف. نعاود نتأكد، 2/3، هنا غلط. شوفوا، أس 3 أنا درتها 33، نصيبها -68/3. نعاودو نتأكدو، نعم، -68 على، لا لا، ماشي -68، non. شوفوا، الإنسان لازم ديما يحاول. علاه هنا ما درتش أس 2؟ voilà يا l'équipe الزينين، ونصيب 112/3، صبت 112/3. شوفوا كي تجيكم هكذا، كي تجيكم نتوما هكذا، تقدر تردها بالفاصلة. شوفوا واش دير، تعبز على هذا، شفت؟ ها 37.333. donc هذه 112/3، 112/3، 112/3. وهنا نعوضوا الواحد، كي نعاودو نفاصل في بلاصة -4 نحطوا واحد، شحال راح نصيب؟ تك تك تك، بلاصة هذه نحطوا واحد، راح نصيبو -13/3، -13/3. C'est bon l'équipe، c'est bon، خلاص. جدول التغيرات فريتها معاه، الحمد لله، الحمد لله. دوكا نروح للسؤال الرابع اللي هو معادلة المماس. معادلة المماس يا l'équipe الزينة عندها قانون. وشنو هو القانون تاعها؟ هو F فتحة x صفر في x ناقص x صفر زايد. دوك نعاود نكتبو، ما تقلقوش، مانيش نزرب. دوك نقول رابعا، أربعة، معادلة المماس T هكا l'équipe. donc معادلة المماس واش فيها؟ فيها قانون. شكون هو القانون؟ نكتب هذه T هكذا، y تساوي لي F فتحه ل x صفر. هذا x صفر هو يعطيه لك، يقول لك احسبه، دبر راسك، هو يعطيه لك، تتعوضوا في x ناقص x صفر زائد F ل x صفر، صح؟ شكون هو F ل x F؟ شكون هو x صفر؟ هو zéro. donc هنا zéro في x ناقص zéro زائد F ل zéro. يا بحالي، كيف راح نجيب F فتحة ل zéro؟ F فتحة ل zéro سهلة يا l'équipe، سهلة بزاف. مقبل اشتقيت الداله؟ ما اشتقيتهاش، اشتقيتها. كي اشتقيتها شحال صبت الداله؟ شحال صبت العبارة تاع الدالة المشتقه؟ صبتها هذيك F فتحه ل x. شوفوا، اللي يغلط في الاشتقاق شحال هذا الامر راح يكلفه غالي بزاف. شحال نصيبو؟ نصيبو 2 x مربع زايد 6 x ناقص 8. نحكم هنا، نعوض zéro، نعوض F فتحه ل zéro. كي نعوض F فتحه ل zéro شحال راح نصيب؟ نصيب 2 في zéro مربع زايد 6 في zéro ناقص 8. شحال نصيب من بعد؟ نصيب ناقص 8. معناها هذا شحال راح يولي لي؟ هذه هنا راح تساوي لي، هذه صبتها ناقص 8، x ناقص zéro هو شحال؟ هو x زايد شحال F ل zéro؟ لو كان نروح في العبارة تاعي الاولانية كاع ونعوض zéro يا محينك، شحال راح نصيب؟ باينة بزاف، باينة بلي راح نصيب شحال؟ راح نصيب zéro. دوك تشوفوا كيفاش، ها ها، لا يجهلها عاقل هذه. شوف، راح نصيب zéro، يعني زايد zéro. donc هادو نتوما تخلوهم bien sûr في الورقة تاعكم من الاحسن باش ما تبانوش باللي كوبيتو. مع الاخر شحال نصيب معادلة المماس؟ صبت هذا داله خطيه هنا. انا بالعادة نعوضو عند ال zéro باش نفهموا. C'est bon. دوكا واش نروح نشوف؟ دوكا نروح نشوف، قال لك بين ان C f يقبل نقطة انعطاف، يقبل نقطة انعطاف. هذه نقطة انعطاف عندها بزاف شروط. حنا دوكا واش نديرو؟ نشتقوا الدالة تاعنا. شوفوا مليح. donc خامسا، خمسه، تبيان ان C f يقبل نقطة انعطاف. مقبل كي اشتقيت انا الدالة تاعي شحال صبتها؟ كي اشتقيتها صبتها 2 x مربع، شوفوا مليح. 2 x مربع زائد 6 x ناقص 8. كي اشتقيتها صبت هكذا، هذه هي الدالة المشتقه تاعي. دوك هنا عن بالي باللي الدالة f، كيفاش الدالة f فتحه غيرت من اشارتها ولا ما غيرتش؟ غيرت من اشارتها، صح، غيرت من اشارتها. تشفاو كانت زايد ناقص زايد، ما بقاتش زايدة كاع ولا ناقصه كاع، تغيرت. دوك نزيد نشوف، نزيد نشتق deuxième. كي راح ندير f فتحتين شحال راح نصيب؟ كي زيد نشتق deux fois، واش معناها نشتق؟ معناها نهبط الاس، ندير في نكتب 2 x، هذاك الاس نقص له واحد، هذا هو الاشتقاق، هذه ناقص واحد، voilà. ومن بعد هذا 6 x شحال يولي؟ يولي لي 6، وناقص 8 يولي 0. تسمى شحال نصيب هنا؟ نصيب 4 x زايد 6، صح. ومن بعد نروح نشوف اشارة f فتحتين ل x، يعني نروح ندير هذا اللي صبتو دوكا جديد، هذا نديرو يساوي صفر، سما 4 x زايد 6 تساوي 0. سما واش معناها 4 x زايد 6 تساوي 0؟ معناها المجاهيل في طرف والمعالم في طرف، معناها هذا الستة راح يروح منا، راح يولي ناقص 6. donc x شحال يولي لي؟ ناقص 6 على 4. نقدر نزيد نختزلو، نقسم على زوج، يولي ناقص 3 على زوج. دوكا كي نروح ندير الجدول تاعو كيفاش نصيب؟ دوكا انا هنايا نصيب x f فتحتين ل x ناقص ما لا نهاية زائد ما نهايه، نصيبو ينعدم عند الناقص 3 على زوج. هنا شحال عندي؟ يجيني ناقص زايد. راكم تشوفوا باللي حتى اشارة f فتحتين، donc حتى f فتحتين غيرت من اشارتها، حتى f فتحتين ل x غيرت من اشارتها. donc هذه هي نقطة انعطاف. donc الا سميناها A، زعما A نقطة الانعطاف، راح يكون الاحداثيات تاعها هكذا. شحال x تاعها؟ ناقص 3 على زوج، و y تاعها هو f لناقص 3 على زوج. معناها نروح للداله تاعي، الدالة تاعي شتو الدالة تاعي الاولانية؟ الدالة تاعي هذه الدالة هذه نعوض فيها شحال باش ما تنساوهاش، نعوض فيها ناقص 3 على زوج. ها هي الدالة. انا كان عندي واحد، نحي منها واش نحط؟ نحط ناقص 3 على زوج، هاي طف. نزيد نروح منها كيف كيف ناقص 3 على زوج، voilà l'équipe. نزيد نروح منها تاني واش ندير؟ ناقص 3 على زوج، voilà l'équipe. شحال نصيب؟ 23، 33 على زوج. ها واخيرا يعني صبت ال A ديالي 33 على زوج. نعاود نتاكد facilement، هي بالذات والصفات يا l'équipe، يا الشبيبة، يا les jeunes. voilà تساوي 33، سما A احداثيات تاعها هي ناقص 3 على زوج، و y تاعها هو 33 sur 2. C'est bon l'équipe. دوكا نروح لاخر سؤال اللي هو حل في R. المعادلة هذه اللي عن بالي بلي بزاف ناس ما يعرفوهاش. كان اللي يقول لك يا شيخ نديرو الدالتا، كيفاش دير الدالتا؟ كيفاه دير دالتا؟ الله يرحم والديك، كيفاش دير دالتا؟ عندك x اس 3، راي عندك x اس 3. شوفوا يا جماعة، نقول 6 حل في R المعادلة. حاجة باينة راح نحلوها بيانيا، راح نحلوها حسابيا ماشي بيانيا. شكون هي f؟ سما هذه 2 على 3 x اس 3 زائد 3 x مربع ناقص 8 x تساوي 0. ما تقوليش برك نستعمل الدلتا parce que يرحم والديك هنا عندك x اس 3، ما تقوليش. هنا نقدر نخرج x عامل مشترك، واش تولي لي هنايا؟ تولي لي 2 على 3 x مربع زائد 3 x ناقص 8 تساوي 0. تسمى هذه تكافئ ماذا؟ هذه تكافئ x يساوي 0، هكذا، اما هذا يساوي 0 او ماذا؟ او 2 على 3 x مربع زائد 3 x ناقص 8 تساوي 0. تسمى يا هذا 0 يا هذا 0، صح. donc هذا 2 على 3 x مربع زائد 3 x ناقص 8 يساوي 0، نقول منه ومنه. هذا يساوي ال zéro. هنا واش نقدر ندير؟ هنا نقدر نستعمل الدلتا. كي نستعمل دوك الدلتا قدامكم دوك نشوفوا شحال نصيبوها. ياك الدلتا هي b مربع ناقص 4 a في c ولا لا؟ oui، هي b مربع ناقص 4 a في c. donc هي b مربع ناقص 4 a في c. شوفوا a b c. donc b مربع، شكون b مربع؟ هو 3 ناقص 4 a، شكون ال a؟ هو 2/3. شكون ال c؟ هو ناقص 8. كيما راهي نكتبها بالآلة الحاسبة قدامكم l'équipe، قدامكم قدامكم قدامكم. شوفوا مليح جماعة. donc قدامكم مش عندنا b مربع اللي هي 3 مربع ناقص 4 في 2/3 في ناقص 8. l'équipe الشبيبة و les jeunes. hop، صبتها شحال؟ 91/3. ما تخلعوش ما تخلعوش، 91 نكتبها. ها الدالتا شحال يساوي لي؟ 91/3. donc هذا الدالتا اكبر كما من قبيلة، اكبر تمام صفر. المعادلة تاعي تقبل حلين. شكون هما الحلين؟ حلين متميزين. شكون هما؟ هما x 1 و x 2. bon هنا l'espace ما يكفيش، نكتب هذوك هنا، نمحي هذا كامل ونكتب اللي موراها، نخلي برك الحل الاول اللي هو zéro. وفهمين صح؟ donc الحل الاول هو x يساوي zéro. ال deuxième مش صبت الدالتا يساوي لي شحال؟ 91/3. donc الدالتا اكبر تماما من الصفر. المعادلة تقبل شحال؟ تقبل حلين هما x 1 و x 2. x 1 واش يساوي؟ تعرفوه دوكا. x 1 درناه من قبل، هو ناقص b ناقص جذر دلتا على 2 a، و x 2 هو ناقص b زايد جذر دلتا على 2 a يساوي ناقص b ناقص جذر على زوج في حاجة، وهذه ناقص زايد جذر على زوج 2 a ولا 2 في حاجة. donc العبارة تاعي هي هذه 2/3 x مربع زايد 3 x ناقص 8. donc b مربع هي ناقص 3 ناقص جذر تاع واش؟ 91/3 2 في a هو شحال؟ 2 في 2/3، ومنا كيف كيف 3 ناقص 91/3، ومنا شحال؟ 2 في 2/3. ها rapidement جماعة، rapidement آلة حاسبه. صح تجيكم bizarre parce que علاش فيها الدلتا ما خرجناش 36 49 121. صح معليش يقدر يجيك سؤال كيما هذا باش تعرف. صح انا ما حكيناش على التدوير، انا ما حكيتلكمش على التدوير، mais بصح باش نعرفوا الهدف تاعنا كيفاش نحل معادلة من الدرجة الثالثة. donc عندي ناقص 3 ناقص جذر تاع 91/3، هاي ليك 91/3 على 2 في a اللي هو 2 في 2/3. نغلق القوس. voilà حنصيبها هكذا. شفتو كيما راهي هكذا، نكتبها كيما راهي، نكتبها كيما راهي. voilà هي شحال؟ هي ناقص 9 ناقص 9 زايد جذر 273/4. شفتو كيف راهي؟ نكتبها ها كيما راهي. ومن بعد واش ندير؟ من بعد ندير هذه، شوف عبز هذه، hop شحال صتها؟ ناقص 6.38. نكتبها هكذا ناقص 6.38. دوك نروح اللي موراها، اللي موراها شوف نعاود نولي برك بهذه، ها نولي نطلع الفوق، نزيد نروح منا à gauche باش ندير نمحي نفاصيها لك هذه وندير في بلاصتها زائد. شحال نصيب؟ نكتبها كيما راهي ناقص 9 زائد هنا ناقص b. هنا شحال صتها؟ هنا صتها دقيقة برك دوك نعاود هذه معليش. هنا صتها ناقص 9 زايد جذر 273/4. ندير هذه اس دي شحال نصيب؟ نصيب 1.88. نعاودو دوك الفوقانية شحال قلنا؟ هي ناقص b ناقص جذر دلتا، نعاودوها الفوقانية، نعاودوها. ناقص b ناقص جذر دلتا، شحال نصيبوها؟ ناقص 9 زائد جذر 273 على 4، شحال نصيبها هذه؟ نصيبها ناقص 6.38. ولأن كنا صحاح، واللي موراها شحال؟ ناقص b هذه زايد جذر دلتا، شحال نصيبوها؟ ناقص 9 زايد جذر 273 على 4، شحال نصيبوها؟ نصيبوها ناقص 1.88. Voilà l'équipe، c'est bon، c'est bon يا l'équipe. هذاك هو ناقص b ناقص جذر دلتا، ها سهلة بزاف. ناقص b ناقص جذر دلتا على 2. الفوقانية شحال درناها؟ الفوقانية ناقص، والتحتانية كي نمحي هذا واش تولي لي؟ تولي لي زائد. Donc tout simplement وحدة صبناها، voilà وحدة صبناها واحد، هذه شحال تاع الناقص، هذه تاع الزائد صبناها 1.88، وتاع الناقص شوفوا النتيجة برك كيما راهي، voilà. وتاع الزائد شحال صبناها؟ صبناها هكذا، يعني 1.88. C'est bon l'équipe. Donc تما تخلو غير هذا برك، donc تما واش تخلو؟ تخلو غير هذا برك هكذا، نمحي هذا كامل، هذا بالتدوير درناها هكذا كيما راهي سوا سوا، تمحو هذا. Donc شكون هما حلول المعادلة تاعي؟ كنقول دوكا S حلول المعادلة f لي x تساوي 0، شكون هما؟ هذا x 1 وهذا x 2. انا شفت كيفاش حسبت، انا استعملت التدوير. Donc S هما شكون؟ ما استعملتش التدوير هنا. S شكون هما؟ هما ناقص 6.38، عندي 0 وعندي 1.88. هادو هما حلول، انا نلهث بزاف. هادو هما الحلول تاع المعادلة تاعي. الهدف تاعي هو كيفاش تحل معادلة فيها x اس 3. C'est bon l'équipe، ديروا j'aime، abonnez، partagez، واستناو الحصة الجديده.